اهلا الكبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. كي دايرين المتتبعات الغزالين؟ كيفاش الاحوال ديالكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا تشوفوه تكونوا ان شاء الله باحسن الاحوال وبصحه جيدة يا ربي، وتكونوا ناشطين وتكونوا فرحانين ان شاء الله في هذا الشعبان هذا. كنتمنى لكم كل الخير من قلبي، وما تنسوش الصوت ديالي ضربني البرد. المهم البنات، جيت كنشارك معكم واحد الشابوان اللي تبارك الله عليه واحد الاقبال كبير. يعني البنات مهما كنقول لكم واحد الاقبال كبير، راه يعني كاع البنات اللي جربوه والبنات اللي بعت ليهم زعما كلهم شكروا. ما كايناش شي وحده جا قالت لي حنان راه هاد شابوان خايب ولا ما زوينش. شابوان والماسك ديالو خطيرة البنات للشعر. تقول لي عاوتاني قلتي خطير، خطيرة البنات للشعر وغزال وزوين وكيرغوي وكيرطب الزغبه وكيخلي في الشعر ديالك واحد الريحة زوينة. انا غادي نوريه لكم، ماشي ديال المغرب، ديال برا، يعني ديال الخارج، دول يعني بحال فرنسا، بحال اسبانيا، بحال يعني كتلقاوه في جميع، غير في المغرب ما تلقاوهش البنات. هو هذا البنات، هذا شابوان ديالو كما كتشوفوا ها نتوما. يعني كنحاول نقرب لكم، تبارك الله القرعة راها كبيرة، وكديروا البنات غير شوية وكيرغوي لكم الشعر. ولكن ما نقول لكمش البنات كيفاش كيخلي الشعر. هذا البنات ديال الشعر المصبوغ، هذا البنات ديال الشعر المصبوغ. ها الماسك ديالو، يعني من بعد ما كتغسلي شعرك حتى كتغسلي شعرك وهذا، وكيبقى لك ديري الصابون، اولا مشيتي للحمام ولا ما مشيتيش للحمام غادي تغسلي شعرك. هذا البنات ملي كيتغسل الشعر كديريه واحد 10 دقائق، اما 10 دقائق اما 5 دقائق على حسب، وكتشليه كديريه في الزغبه ديال شعرك. يعني وفاش كتشليه البنات انا نقول لكم الشعر كيولي مسرسب وفيه واحد الريحة زوينة وما كيتكسرش وما فيهش شي مواد خايبة على البنات. يعني الا كما كتشوفوا نقرب لكم، الا قدرتوا تسكانيو وتشوفوا وترجموها البنات، ما فيش مواد كيماوية او لا شي مادة اللي كضر بالشعر. البنات هذا شي حاجة qualité وحاجه زوينة، سمعتوا البنات؟ هذا qualité، يعني شي حاجة واعرة، ماشي شي حاجة عيانه ولا شي حاجة اللي هي رخيصة او لا. هذا البنات غزال للشعر. وعندي ديال الاركان هو هذا، ها نتوما البنات، هذا ديال الاركان. هذا البنات عرفتي راه شنو نقول لكم، هذا البنات شاكر راسو راسو. عرفتي هذا الماسك هذا وخطير البنات للشعر، وعرفتي عجيب عجيب عجيب. راه اللي ما دارتش زعما هذا الماسك للشعر هو هاد الشابوان راه غزال البنات وكيحمق. راه ماشي حقاش السلعة ديالي جالسة كنشكر فيها، حقاش انا جربته وجربوه صحاباتي وشكروه وشافوا، يعني راه ولاو ما قدروش يعني يستغناو عليه. راه هذه البنات ثالث commande اللي كنجيبها من برا، هذه ثالث commande البنات. راه شي حاجة واعرة. وشابوان ديالها ها هو البنات، شابوان ديالها شفتوه مصوب سميتو من هذا، من اركان كما كتشوفوا. ها نتوما البنات باش تعرفوا مزيان، تعرفوني علاش كنهضر. البنات راه غزال وواعر بزاف ومزيان للشعر. انا البنات ماشي ديتو اولا ما ديتوش خلاص، راه كاين ال clients اللي كيديوه، ولكن انا قلت غادي نبارطاجيه مع البنات وغادي نوريه للبنات اللي كيتبعوني. هذا البنات واعر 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 بزاف، هذا خطير للشعر. عرفتي راه تبارك الله راه القرعة راه ماشي صغيرة، يعني راه تغسلي بها تعاودي وتعاودي وتعاودي، بالاخص لك انتي كتغسلي به بوحدك، وكيحافظ البنات على الشعر واحد الدرجة ما كتصورش. ويعني البنات هادشي اللي كاين، وبغيت نبارطاجي معكم بزاف الحوايج بحال هاد الريحة هادي اللي كنت كنجيبها بحال الشكل ديال فيكتوريا، يعني سميتو الريحة ديالها غزاله ديال الصحة. حتى هي البنات مطلوبه، هادي جاية ب sur commande، يعني جايين هادو اللي عندي دابا كلهم ب sur commande ديال البنات. يعني اللي ما شافتهاش واللي تشوف القناة ديالي ولا هذا بغيتها باش تستافد منها. الثمن ديالها البنات رخيص، ولكن الريحة ديالها غزاله كتحمق. وغادي نبارطاجي معكم واحد الجليبات اللي فيهم برومو. النمرة ديالي راه خليتها في سميتو يعني في la chaîne ديالي، اللي بغى جلالبه البنات يتواصل معايا. يعني اي حاجة بغيتو في هاد العواشر ديال رمضان، اي حاجة غادي نجيب حويجات ديال الوليدات الصغار، يعني راه غادي يكونوا الحويجات من تقريبا من 6 سنين. حتى 14 عام، يعني من 6 سنوات حتى 14 سنه. يعني البنات هاد الحويجات ان شاء الله كلهم غادي يكونوا من الكساوي، من السريولات، من كل شيء، من القويمجات، اي حاجه. وان شاء الله غادي ن partager معكم ملي غادي نكون نجيب السلعة من المحل، غادي ن partager ها معكم وغنوريكم البنات السلعة ديال الوليدات. واللي خصاتها عاوتاني غندخل لكم البيجامات اللي غادي يكونوا طوال ان شاء الله، بيجامات طوال على حساب رمضان. وها جليبات البنات هادو اللي بقاو عندي واحد جوج غادي نوريهم لكم، وراه فيهم البنات برومو، راه كنقول لكم فيهم برومو، الثمن ديالهم راه معقول، يعني الثمن ديالهم راه ماشي شي حاجه. ثمنهم الا قلت لكم البنات راه المهم دخلوا عندي الواتساب، وراه خليت النمرة ديالي ديال الواتساب وغنقول لكم الثمن اللي عجباتها. كاينه البنات هاد الكحله هادي بهاد الطريزه كما كتشوفوا، والثمن ديالها خيالي البنات. انا ما بغيتش نقول لكم هنا حتى تدخلوا عندي الواتساب. ها نتوما البنات كما كتشوفوا، انا غادي نبعد. ها نتوما الطريزه ديالها البنات غزاله، الكليمات حتى هما البنات مطروزين، ها هما. ها نتوما البنات، عرفتي البنات الثمن ديالها راه ما غاديش تصدقوا، الثمن ديالها غزال غزال غزال. والبنات توب كريب كما كتشوفوا، التوب راه كريب وراه زويونه البنات. حقاش ان شاء الله فرنا غندخل لكم جليبات وكتجبد جلالب، وبقاو ليا منهم غير هاد الجويجات هادو درت فيهم برومو. وكاينه البنات هذه ديال الكريب جاية بحال هكا خفيفة، فيها العقيق خفيف كما كتشوفوا. ها نتوما اللوين ديالها غزال كما كتشوفوا. ها نتوما انا نقرب لكم مزيان باش تشوفوا تعرفوني علاش كنهضر. فنايه البنات، شوف شوف. والكميمات حتى هما كيجيو بحال هذا الشكل هذا. الجلاب البنات ها نتوما الجلاب فيهم حتى هما العقيق، والعقيق المزيان البنات. هذه البنات هاد الجويجات كل هادو دايرة فيهم برومو. ها نتوما كما كتشوفوا غزاله، والثوب ديالها راه زوينة البنات. البنات اللي اداهم من عندي صبنوا وعاودوا خلاص راه غزالين. هانتو كيفاش كتجي. والبنات غير اللي ما بغاش بالصراحه يتكسى، انا وليت كندير البنات برومو في الحوايج. تواصلوا معايا في الواتساب وغتلقاو الاثمنه اللي ما غاديش تكونوا توقعوها. غتمشيو للمحلات غتلقاوهم البنات بثمن اخر. راه حتى البيجامات فيهم برومو، يعني بقات لي منهم شي حاجة راه فيهم البنات برومو. كديروا برومو دابا تقريبا راه الشهر هذا، يعني البيجامات كلهم ديال فلورا، ديال ميسيروز، ديال يعني كلهم البنات فيهم برومو. يعني كنجيب لكم حاجة زوينة وبثمن مناسب كما كتشوفوا. واللي بغى شي حاجة يعني في اي حاجة غادي ندخل البخور، يعني الحويجات، يعني اي حاجة بغيتوها غادي تكون عندي. وشكرا لكم البنات والله يخطيكم. ما تنسونيش من les j'aime، ما تنسونيش من les likes، وما تنساوش اختكم حنان راه بيكم انا باش غادا وحق الله القسم. بزاف ديال البنات تبارك الله اللي تواصلوا معايا، زعما متتبعات غزالات، وحتى نتوما تبارك الله عليكم. ما تنساونيش من الكومونتيرات، ما تنساونيش من les j'aime، وشكرا لكم بزاف والله يخطيكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.